لما وصلتني الدعوة من الدكتور محمود كان واضح من العنوان انه احنا بدنا نحكي عن النجاح. ميولي بشكل عام هو اكثر فلسفي، فحبيت هيك الاقي مصطلح شو يعني نجاح بشكل فلسفي. فصدقا استصعبت، بدي اسال هون سؤال: كم شخص عنده مصطلح ثابت لكلمة نجاح؟ بس هيك ارفعوا ايديكم، بس نعمل على السريع. اللي رفعوا ايديهن اللي عندهن مصطلح واضح لكلمة نجاح هني 4، وانا باكد لكم انه ال4 هدول ولا واحد منهن عنده نفس المصطلح تبع الثاني، كل واحد عنده تعريف للنجاح وتعريف اخر رغم انها كلمة واحدة. فلما كان لازم اكتب الخطاب اللي هو عن النجاح وتعريف النجاح حطيت هالمهمة على جنب، رحت لمهمة احسن واسهل وعلى الخفيف السريع. دورت على شخص اللي هو عندنا من بلدنا انسان ناجح. هذا الشخص هو محامي متخصص في الدفاع عن الحقوق اللي هي عمليا حقوق النشر وحفظ الحقوق وما الى ذلك، علشان يحكي لي كيف هيك نجاحه تسلسل معاه. هذا الانسان نون ستوب، دائما يتعلم وعلى اللي بعده كل شيء ماشي معاه بالتمام. فرفعت له تلفون: صديقي اسمه علاء، كيف حالك يا علاء؟ شو اخبارك؟ انا حابب اقعد معك ونتحدث. فبعد ما حكيت معاه فكرت ايش لازم هيك نحكي انا وياته، واكتشفت اشي واحد: انه انا فاشل. انا فاشل، هاي كلمة علاء اللي حكى لي اياها على التلفون لما فهمته انه انا نحكي عن النجاح. بس ما اهتميتش، ليش؟ لانه انا شايف شو علاء محامي ما شاء الله عليه، عنده دار، متجوز وكله على السريع، وانا يا ويلي علي بعدني بالقوه مخلص تعليم، يعني مش ظابطه معي حياه علاء. فيعني كيف ناجح اذا انت معتبر حالك فاشل؟ شو غيرك؟ طيب التقينا انا وعلاء وبلشنا نتحدث. فبحكي لعلاء انه انا حابب احكي عن نجاحك. لما سمعني عم بحكي كلمه عن نجاحك صرخ، قال لي: مش قلت لك انه انا فاشل؟ وقفوا هون شوي. علاء الانسان الفاشل هو فعليا انسان ناجح في نظر اغلب المجتمع في بلدنا. علاء لما كان عمره 16 سنة، يعني ولد صغير بصف 10 9 10، جاب 700 بالبسيكومتري. بهاي ال700 علاء كان ضامر انه يدخل يتعلم طب، بس لما تشاور مع ابوه حكى له: يا بتعيد كمان مرة يا اما حرام على الوقت، خلص خلص بقرود، ركز بالبقرود وانطلق على الجامعة. وفهمونا واحنا صغار انه اللي ما له كبير يشتري كبير. فرد على ابوه، فعليا خلص صف 12، سجل محاماة لانه ابوه حكى له انه المحاماة ممتازة وفيها مصاري، وفعلا انقبل. تقدم في العمل وهو لسه في مرحلة ستاج التدريب، كان مساعد لقاضي لأنه كان ذكي جدا وناجح. بعد ما أنهى التدريب فتح مكتب مستقل وتقدم في الألقاب وعمل لقب ثاني، وهو مرشح إنه يكون قاضي. هذا الإنسان الناجح هو علاء اللي قال لي أنا فاشل. تحدثت مع علاء، قلت له: يا علاء بدي تحكي لي أكثر عن تسلسل نجاحك، على أمل إنه كأني ما سمعتش إنه قال لي فاشل، ولكن هالمرة صرخ بصوت أعلى حكى لي: أنا فاشل. ليش يا علاء أنت فاشل؟ طول بالك، خلينا نتفاهم على بعض. قال لي: أنا فاشل لأنه أنا كل يوم بصحى الصبحيات بقيم الرزنامة عشان أغير رقم من عمري، مش علشان أعمل إنجاز آخر. بس يا علاء يا حبيبنا أنت لقب ثاني وكل شيء ماشي معاك تمام، كيف عم تحكيني هيك؟ قال لي: صح ماشي معاي تمام علشان أبوي هيك كان بده، مش علشان أنا كان بدي هيك. شو أنا اليوم محامي؟ ما أنا ما بدي أكون محامي، أنا كان بدي أكون طبيب. بس شو عملت؟ قول له: شو عملت؟ عملت إمبيريا، أنت زلمة بتدافع عن الأفكار. قال لي: حتى لو بدافع عن الأفكار فكرتي الوحيدة ما عرفت أدافع عنها، فكيف أنا ناجح؟ عن شو بتحكي أنت؟ هون كان لابد يكون لي وقفة مع كلمة نجاح،
وأرجع أعيد ترتيباتي من أول وجديد وأفكر عن جد شو يعني النجاح. واللي بكتشفه إنه النجاح فعليا هو نجاح الشخص اللي بآمن فيه له ساعة خاصة يا جماعة. إذا أنا حطيت في بالي إني أصير مثلا موسيقي، أو ابنك حط في باله يتعلم على الكمانجة وهو فعليا شاطر أو معه 700، ما تظلميه وتقولي له لا مش منيح، لأنه فعليا هو راح يكون ناجح هون وناجح هون، ولكن راح يبدع أكثر في مجال آخر، لأنه في النهاية النجاح له ساعته الخاصة. لما أنت بتقرر لابنك أو أنت بتقرري لبنتك شو يدرس أو شو يتعلم، فعليا هو عم بحقق النجاح اللي كان أنت بدك إياه. إذا أنت شايف النجاح من هون بهذا المضمار، خذوا أنت، ما تخلي ابنك أو تدفع ابنك إنه يخوض هذا النجاح. واحدة من الكلمات اللي حكى لي إياها علاء وما بنساها في هاي المقابلة، قال لي لازم تربح نفسك، لأنك إذا خسرت نفسك ما راح ينفعك لو ربحت العالم كله. فعليا هذا هو تعريف النجاح. تعريف آخر للنجاح جماعة، شو يعني غرق؟ يمكن إذا باجي بقول لكم هاي السمكة غرقت راح تضحكوا، لأنه الغرق في تعريفنا البسيط هو فعليا إنه أنا أكون في ماء، ولكن يا جماعة الخير الغرق لدى السمكة هو خروجها للهواء. أي إننا إذا بدنا نعرف الغرق، فالغرق هو إني أكون في المكان الغير مناسب. الغرق تبع السمكة مش الماء، هو الغرق تبعي أنا، لأنه غير مكان مناسب، غير مناسب لإلي ولكن مناسب للسمكة. وهذا اللي إحنا للأسف في بعض الأحيان بندفع أبنائنا لإله، بندفعهن للغرق. صح يمكن ينجح في مجال آخر، لكن هو غرقان لأنه هذا مش مكانه المناسب. لذلك يا أيها الأم، يا أيها الأب، لا تغرقوا أبناءكم. لكل نجاح ساعة خاصة، هذه الساعة هي ساعة ابنك وبنتك، مش ساعتنا نحن. اللي شايف إنه النجاح له ساعة خاصة هو فقط يراها يحققها هو. ولكن أرجوكم لا مزيد من علاء، يكفينا مقلدين. أعطوا الناس والأطفال اللي هي اليوم قادة الغد تقدر تحقق ذواتها. نحن مش بحاجة كثير لأطباء ولا لمحاميين، وإنما بحاجة لمبدعين. في فارق ما بين طبيب مبدع وطبيب، في فارق بين طبيب بروح على الشغل وطبيب رايح يشتغل، وهذا للأسف هو ما ينقص مجتمعنا. لذلك لما تحكي لابنك طريق النجاح من هون، فكر كمان مرة. يعطيكم العافية.